أي واحد بده يفتح شغل خاص فيه وعرف المحل وعرف الموقع كل إشي، لازم يعمل EKS لل Job Center. يعني قبل ما تفتح المحل تقدم ال EKS لل Job Center، بتقول له انا بدي اربح تقريبا بالست شهور الجايات، خلينا نقول كل شهر 600 اورو، وعلى اساس ال Job Center بيضل يساعدك 6 شهور لقدام. انت اذا فتحت المحل تبعك وعلى طول وبعد 4 5 شهور بلغت ال Job Center، ال Job Center راح يعمل عليك خصومات كثيرة عن الاشهر اللي ما قدمت له فيها EKS. ال EKS هو طلب يعطوك اياه ال Job Center، بيعبي لك اياه المحاسب قديش الربح والخسارة، يعني قديش اجار المحل، قديش اجار الشغيله، قديش المبيعات، الدخولات، قديش المربح الصافي ل6 شهور. على اساسه ال Job Center بيعطيك راتب لمدة 6 شهور بالضبط زي ما انت كاتب لهم، وبعد نهاية ال6 شهور انت بتقدم لهم ال abschließend النهائي، وعلى اساسه اذا بدهم يطلبوا من عندك مصاري او ترجع لهم مصاري بيعملوا الوضع هذا. لا تنسوا تعملوا EKS، بلغوا ال Job Center انكم تفتحوا محل، بلغوهم، لا تخافوا، ال Job Center بيساعدوكم لمدة سنة، سنتين، 3 سنين بيساعدوكم، ولكن لا تاخروا موضوع انكم تقدموا لهم ال EKS. تحياتي للجميع، ابو صالح الدلكي.